السيد الدفاس الرفاس، حسب ما يسمونه هنا أهل العمارة الدفاس الرفاس. طبعا من صفاته حسب الناقلين ها العلم، ويطلع الواحد ايش ما ادري شو ما ادري شنو، اني ينقلوا لي حالي من حالكم، يعني اسمع وينقلوا لي لان انا مو نسابه لو شيء. المهم حسب ما ينقلون النسابين او ينقلون اللي يعني هنا اكو له يعني احفاد وهاي، يقولون كان يشبه الامام العباس. فبني امية من ركضوا وراه ودخل معركة وياهم، كان يقولون وقع منه السيف، فقام يرفس يعني برجله، والطول مالته والشبه مالته شبه عمه الامام العباس. للعلم هو ابن الامام الحسن، هو ابن الامام الحسن. هنا راح نفوت من جهة الرجال على مود نصور لكم، لان ما نقدر نصور من جهة النساء. محمد الدفاس الرفاس.